Bon، السلام عليكم خاوتي. راح نوجه واحد رسالة للعميل زيطوط الكلب الخاين هو والمازدا هذاك هكذا. هاو الشعب الجزائري، هاو حنا ماشي خوانه، حنايا حنا ماناش خوانه. قول له خويا العزيز، هذه واش نقول لك زيطوط الجبان، جيش بلادنا لا يهان هكذا، وما بقالكش قد اللي فات. كي انت كي العملاء هذوك اللي راهم معاك، اللي راهم يدعموا فيهم المسيحيين والماسونيين، يا اعداء الوطن والاسلام، الريحة تاع الرجال ما فيكمش. هذه هي. السلام عليكم. كي انت كي صحابك على كل حال، كاين اللي ربي يهديهم، كاين اللي ربي ان شاء الله يحشرهم معاكم ان شاء الله. خمسة في عينيك وعشرة في رجليك. قول كلمة خويا العزيز. هذا عظم ونصر للقائد الاركان فريق احمد قايد صالح المجاهد. ربي ان شاء الله يرحم الاخ تاعو ويجعله اهل الجنة. من الاسبوع التاسع كل الدعم للمؤسسه العسكرية والاستعداد التام. رانا هنا بالوحدات القتالية، رانا هنا كي تسحقونا عيطوا برك، بعتوا غير في الفيسبوك تصيبوا المهابل كاع معاكم. هذه حنا رجال، اسمع حنا رجال، حنايا حنا عندنا الوطن تاعنا، عندنا الاعلام تاعنا، عندنا اللغة، وما عندناش هذيك العنصرية كاع خاوه، كي القبايل كي الشاويه كي كاع كيف كيف. واللي يخرب في بلادنا هو اللي ماشي خونا. باش نعمروه. هم رجاله، هم ليك هادو رجاله، هادو ربي يحفظهم ان شاء الله. فلسطين الشهداء، فلسطين الشهداء، فلسطين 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 الشهداء. عزيز العزيز، السلام عليكم. العزيز لاباس؟ والله الحمد لله، الله يحفظك. ماشي مسيحية، ماشي مسيحية باديسية، ماشي مسيحية باديسية، ماشي مسيحية باديسية. ربي يحفظك. شعب خوا خوا ولاد فرنسا، جيش شعب خوا خوا ولاد فرنسا مع الخونة، جيش شعب خوا خوا ولاد فرنسا مع الخونة، جيش شعب خوا خوا ولاد فرنسا مع الخونة، جيش شعب خوا خوا ولاد فرنسا مع الخونة.